جدا قوية، قوية جدا ضد المنتخب المغربي. انا بالتفوق، ان شاء الله نتفوقوا عليهم، ان شاء الله نربحوهم ب 3-0. المهم لازم نربحوهم ب 3-0 ان شاء الله. هذا هو الخير. شاوي اتيت لكي اقتنيت ذاك المباراه. ان شاء الله نربحوا ان شاء الله ب3 ان شاء الله. نسولوه الفاروق. فاروق، علاش ماركاو عليكم هي ثلاثه؟ يعني كنشوفوا المستوى ديال المغرب المنتخب ماركاو غير المغربي كان ثلاثة بالضبط. بامكانه علاش ما ماركاوش اربعة او ماركاو جوج؟ نعاود كيما ديروا انتم، نعاود نرجع لكم بسؤال: علاه خسرتوا مع فرنسا؟ انا نقول لك هذا واحد كاس المسألة. العالم. يا لهوي، انت بتقارن الجزائر بفرنسا؟ يا لا علتم يا جدعان، وربنا علتم، والله علتم منكم علتم. كنساو اخي فاروق، جاوبنا على الان. بيتو واش بيك انت مدام؟ لا، اصبر اصبر، انا نقول له واحد المساله، يعني قلتي علاش انت شايف اسمعني، ايه؟ اسمعني. ماليش في الخشن على فكره، ماليش في الخشن، ماليش في الخشن انا. احنا الولايات. ماليش في الخشن، يالا ماليش في الخشن، ماليش في الخشن انا. الاخوان بلاتي نجاوبوا علاش على عطاهم ثلاثة هذا الاخ فاروق. ما عرفتش، عرفت اخي فاروق علاش؟ الهدف الاول بغاو يرجعوكم للطريق اللي هو الله. الهدف الثاني هو الوطن ديال المغرب اللي ديما المغرب كطعنوا فيه، اللي هو الله الوطن وكذلك الملك، الله الوطن الملك. واش جا؟ اسمع، واش شكرا خويا نبيل، تفضل يا فاروق. 1 تفضل. 2 3. نطلعوا لك الدعم، نطلعوا لك الدعم. ما الدعم. طلعنيش الدعم، انا ندعم راسي. فاروق يطلعني. على خرجتوا مع اتحاد العاصمة وتاهلت اتحاد العاصمه؟ يا جاوبنا. خلينا. هيا جاوب جاوب بالحمروكي بالليل، على مركزكم من 16. يا البهلول، علاه ما تاهلتش مع اتحاد العاصمه؟ علاه رحتوا bye bye؟ خلطوا خلطوا باش يحكموهم الجزائريين، يعطوهم طريحه في البلاد. يا زيدوا غلطوا مساكن. هيا يا نبكي وفاروق، فاروق هيا نبكي، اتحاد العاصمة طلعت. امشي امشي معانا، امشي. OK. خليه يدير لنا واحد فيديو. مقابلة جدا قوية جدا ضد المنتخب المغربي. انا بالتفوق، ان شاء الله نتفوقوا عليهم، ان شاء الله نربحوهم ب 3-0. المهم لازم نربحوهم ب 3-0 ان شاء الله. هذا هو الخير. شاوي اتيت لكي اقتنيت ذاك المباراه. ان شاء الله نربحوا ان شاء الله ب3 ان شاء الله. ان شاء الله. 1 2 3، viva l'Algérie. Moments later. الوقت الذي كنا قادرين على استعادة الأمور. هدف ثالث، هدف ضحكت، عرفتي الضحكة ديال هاد الحرتاني مستفزه. والله مبسوط هذا، كانوا كيتخيلوا بثلاثه، خداو ثلاثه. خداو ثلاثة وما تفضل يعني، غير مرحبا. النية النية، دير النية وسير سير سير. شوف، الاخ يونس هو حكى. سكتي باش ما نديرلكش هذا. مين موسيقى اللي توجع؟ يا صوفيا، انت محروقة من مصري ليه يا صوفيا؟ المصري حرقت ليه يا صوفيا؟ يا صوفيا، المصري حرقت ليه يا صوفيا؟ المصري على اتحاد العاصمة تأهلت وهما خرجوا. ايه حقك اي تحرق فيكم تاع الفريق الملكي تاع الملك راه. لا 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 لا، هيا نبكوا هيا نبكوا هيا نبكوا هيا. ولا طيح لك بيمك. اتحاد العاصمة تأهلت، خرج الجيش الملكي، لا مبروك لا والو، خرجوا الملوك. يو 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 يو، اتحاد العاصمة تأهلت والمروكي راح يرقد في الدار. ها تهضر لي على الصغار. هيا هيا، تأهلت اتحاد العاصمة في المغرب. نهضروا نهضروا يا راجل يا والجيش المساب. الباقة. عطيناهم غير ثلاثة حيت 1 2 3 المغاربة خلاوها لنا باش تجي معها كل شيء، يا ضربنا l'Algérie، يا خرقنا l'Algérie، يا هلكنا l'Algérie، يا بهدلنا l'Algérie، يا دكينا l'Algérie، يا شرشمنا l'Algérie. اللي بغيتي يزيدها 1 2 3 يحشم l'Algérie يقول 1 2 3 من دابا. عطاوهم ثلاثة، مابغاوش يزيدوا اربعة باش يخليو لنا القافيه. خويا كمال غير هذه، الله يحفظك اخويا كمال، بمناسبة زعما تاهل المنتخب المغربي تحت 17 سنة الى المونديال، هيا بنا الى المونديال، غير هذه ونهبط. نعم. مبروك عليك، مبروك عليكم، مبروك عليكم. ما كنسمعوكش مزيان اخويا، ما كنسمعوكش مزيان الريفي، الصوت ما عندكش مزيان. تفضل. نسمعوك فاروق. قلت لها ليه هضرت، قالت لك نروحوا la Coupe du Monde، قلت لها مبروك عليكم. اش من la Coupe du Monde غتروحوا له؟ هي قالت qualifiينا la Coupe du Monde، هيا نروحوا la Coupe du Monde، قلت لها مبروك عليكم. وشنو اللي ما فهمتش. زيد كمل، كنسمعك. انا قلت لك مبروك عليكم، واش راح نزيد لك؟ الله يبارك فيك يا ودي. دابا حنا الهدف ديالنا بغينا زعما نشوفوا شنو هو سبب الخسران ديال الشعب ديال هاني قلت لك، واش راني répondيت لك، انت ما répondيت ليش، انا جاوبتك قلت لك هذه كرة القدم فيها ربح فيها خسارة، انت جاوبني كيفاش علاش خسرتوا في ال finale تاع Coupe du Monde مع فرنسا، علاش خسرت؟ واخا انا نجاوبك. الاتحاد. انا نجاوبك، واخا انا نجاوبك، واخا انا غنقول لك، قول لي شي دولة عربية ولا دولة افريقية وصلت للمربع الذهبي اللي وصل له المغرب. اعطيني، انت وصلتي غير للنصف. الجزائر. هذا ماشي جواب، هذا ماشي جواب. اعطيني غير النصف، واش وصلتوا للمستوى المغرب؟ انت كتهضر على هل وصلتم الى مستوى المنتخب المغربي؟ شكون اللي لحق ولا شكون اللي وصل؟ وشوف انا نقول لك دابا، انا نقول لك واحد المساله، ياك دكيناكم في المونديال Coupe du Monde، ياك وجبتوا لنا فرنسا، دابا حنا كناديوكم باش تجيبوا لنا لكم فرنسا، جبنا لكم فرنسا، ما فهمتش. لا كنتوا تشجعوا فرنسا. هاك ما فهمتش، والله ما فهمتك، جبتوا لنا فرنسا، طحتوا معاهم. اه انتم طحنا معاهم، انتم كنتوا تشجعوها. حنا واش دخلنا؟ راكم شريتوا. اشوف دكتور يونس، والله ما بلاصتها، والله ما بلاصتها، انا ما تنبغيش نهضر على فرنسا، ما تنبغيش نهضر عليها. شتي المغرب ما بدا كيتقدم تكنولوجيا غير من يتحد مع امريكان ومع الدولة الاخرى، راه ماشي فرنسا اللي تقدماتنا. باش ولكن تسمحي لي يا رشا غندخل. نسمح لك. دابا حنايا هاد المغاربة اللي تقدموا مشاو لتوغلوا لافريقيا، ولكن كاين ولادهم، وليدات هادو اللي مشاو قراو في الجامعات الفرنسية. غادي نطلعك امين. وخداو بعض الدبلومات العاليه، ولكن ما تعنيش بانه فرنسا هي كل شيء. واش صدقاتهم علينا؟ واش صدقاتهم علينا؟ راه الدراري اللي واعرين، راه الدراري واعرين، الدراري مشاو واعرين. ممكن مداخله اختي رشا، الله يحفظك، ممكن مداخله باش تفضل، باش نسدوا هذا القوس، الله يعطيكم الخير، لان هذا راه فيه بزاف ما يتقال. دكتور يونس، مرحبا مرحبا اخويا يونس، احترامي الكامل ليك اخويا العزيز، ولكن انا شخصيا ما يمكنش نسمح ببعض الكلمات، لانه الاشكال اللي عندنا وعند بعض الاخوة المتدخلين لانهم ما تيعرفوش يختاروا بعض الكلمات المناسبة. ملي كتقول لي تابعين ولا ملي كتقول لي السيادة، فالكلمات راه كبيرة جدا وكلمات سياسية اكاديمية كتبين على انه بحال انت كترخص في، هو انت ما قاصدش، ولكن كتبين بحال انه فرنسا هي اللي تتقدم، مع العلم انه داخلين في ازمة سياسية مع فرنسا تقريبا 3 سنوات. اوروبا كاملة متقدمة بفضل الشباب ديال شمال افريقيا، ان لم اقل بالشباب المغربي والدكاتره المغاربة والمهندسين المغاربة. وادهى من ذلك ان فرنسا ما طلعت مال ديال شمال افريقيا، راه كان التقاعد ديالهم تقريبا راه بمئات الالاف ان لم يقل الملايين، واللي باقي لحال الساعة كيتخلصوا التقاعد ديالهم من الصندوق التقاعد الفرنسي. الاخوة الكرام، بالنسبة للمغرب في المجال الكروي هو يعود بالاساس للمخطط اللي حطو جلاله الاكاديمية محمد السادس لكرة القدم، واللي تابع التحليلات الرياضية ديال المحللين الرياضيين في اكبر القوات العالمية، وجاو قاموا بزيارات متتالية لهذه المؤسسة هذه وعرفوا السبب الحقيقي ديال الطفرة في المجال الكروي في المغرب. بالاضافة الى انه العمل اللي كتقوم به الجامعة الملكية المغربية من تطوير ديال البنية التحتية، دعم الفرق الوطنية، وهذا الامر عطى الثمار ديالو من خلال ان الفرق الوطنية هي اللي خدات عصبه الابطال الافريقية، كاس الاتحاد الافريقي، وايضا وصلوا للمنتخب الوطني لكاس العالم. هاد الامور هاد ما عندهاش بهاد la France هادي، ما عرفتش انا كيفاش دخلتيها. بالنسبة لان واحد مغربي مشى قرا في فرنسا ولا قرا في ميريكان ولا قرا، راه كيمشي يعطي فلوسو، راه ما كتقريش لك في فرنسا فابور. فبالتالي هذا الامر هذا فين فيه الاشكال؟ العالم كيصيفط الناس ديالو، كيصيفط بعد زمان كتمشي كتجيب الخبرة، كتجيب كتلاقى بالخبرات الاجنبية وكتجيبها كتستثمرها في البلاد، وهذا هو اللي حاصل. فما ما عرفتش انا كيفاش كيبغي البعض انه يلصق، لان la France هي اللي دارت شي حاجة، مع العلم انه كيربطنا بفرنسا هو علاقات اقتصادية وتجاريه بحالها بحال باقي الدول مثلها، معليش اسبانيا، مع العلم انه الشريك التجاري الاول اللي ديال المغرب دابا حاليا هو اسبانيا ماشي فرنسا. وحتى في الصفقات اللي تعطات ما تعطاتش la France. فما فهمتش انا الكلمات هادو، مع العلم انه حاليا كاين صراع كبير بين المملكة المغربية ولكن هذا الموضوع، ولكن الراي المغربي شوف هذا الموضوع، لا هذا الموضوع راه مهم، بغينا غير نطلعوا على ولكن هذا الموضوع راه مهم. انا شوف راه خصنا ناقشوه باش نكونوا، لان كاين بزاف. واخا انا ما عنديش مع la France والفرونسي ما كنبغيهمش، وحرمنا la France من الدار، ما بقيناش نتفرجوا في la France، ما بقينا نتفرجوا في la France، حيدنا الفرونس.